السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، إخواني أخواتي محبي فتي حسان وقناة فتي حسان. ليلة سعيدة كالعادة للإخوان اللي مازالين سهرانين معنا وتصبحون على خير. إبنوي للإخوان الذين لبوا نداء الناموسية. خوتي، ربما شفتوا الريزلتا ديال اليوم كيفاش كانت، نرجعوا ليها ونشوفوها وعاد نرجعوا للتحليل ديالنا. لاباز ديالنا كيفاش كانت: 8 5 12 8 5 12. الجوج حطينا في لا ديرنيير مينوت ما كناش تايقين فيه. بون، هاد الشيء اللي كاين، الاخوان اللي عرفوا يتعاملوا مع لي باز ديالنا ومع لا سيربريز ديالنا راهم استفدوا وبصحتهم، رغم ان ال11 ما كانش عندنا. الاخوان اللي خداو لي بونيس 4 راهم استفدوا وردوا فلوسهم وربحوا شي بركه وبالصحه والراحه، ماشي مشكل. بالنسبه لا ديرنيير مينيت ديالنا ولو شوفال اكومبانيون اللي كان معاها، عطينا 7 وعطينا 12. 7 ما جاش، 12 كالعاده جا 12، لان دائما العود اللي كنعطيو اكومبانيون لا رديتو البال كيجي برومي 4 فوا، واليوم جا دوزيام. نتمنوا غدا ان شاء الله الا توصلنا لأون ديرنيير مينوت ولو شوفال اكومبانيون غنديروا لكم ان بتي فيديو كالقاعده ديال دقيقه ونص باش نعاونوكم. تبارك الله عليكم خوتي، وكنشكر كاع الاخوان اللي دعمونا اليوم وردوا على الأخ المحترم صاحب اللسان العسلي والكلمات الراقية اللي كان قال لنا سمحوا لي والله العظيم جاتني الضحكة. لان قال لي عاوتاني ما تبقاش تقول ديك ميزامي راه كتخرج من فمك بحال شي دريه. يا سلام على الدريه، ونبغيك تجلس حدايا يا خويا وتستافد مني، رانا دريه نيت. لا اله الا الله محمد رسول الله. معليش معليش، سمحوا لي الله يحفظكم. بون ميزامي سمحوا لي الله يحفظكم الله. بون ميزامي غادي نرجعوا عاوتاني نكملوا الشكر للإخوان المشتركين معنا في القناة، لي زابوني ديالنا، وكذلك الناس اللي كيشاهدوا القناة رغم أنهم نو سون با دي زابوني، سواء كانوا مغاربة خوتنا أو دي زيترونجي دي زوتر بي، حتى هما كنقدموا لهم الشكر. اي جو ريميرسي تو كي لي باريور دي موند كي فوا نوتر chaîne et qui assiste à nos vidéos. بون ميزامي غادي ننتقلوا ان شاء الله للكورسة ديال غدا اللي غادا تكون في فانسن. 2850 متر غروند بيست، فيها الروكيل ديال 25 متر ابارتير دو نيميرو 10. من 10 لتحت كلهم مروندين لا ديستانس، ومن نفل عادي 2850 متر. لو كينتي ديال غدا ان شاء الله ديال لو 2020. سيت اون كورس، الى لاحظتو واللي شاف الكورسة وطل وشاف بروغرام او دخل لي سيت قرا شويه ولا هذا، ربما راه شاف كاين شي مسائل اللي هي ملغومه ومبهمه، يعني كورسة مبهمه وفيها دي فافوري اللي هما صويبنات. بون غادي ننتقلوا ان شاء الله للتحليل ديالنا ونحاولوا
ما أمكن نديشيفريو هاد لاكورس هادي غدا ونستافدو كاملين إن شاء الله. وغادي ننتقلو ديريكتومون لو نيميرو دو، لأن لو نيميرو عندنا ديليسي. غادي نمشيو ديريكتومون لو نيميرو دو. هاد العود هذا الرقم 2 هونغر دو 7 عندي عليه واحد الملاحظة. هاد العود هذا ونبغيكم تصنتو ليها ميزامي، اش قال الاخر ميزامي، نبغيكم تصنتو ليها مزيان هاد الملاحظة هادي. وهي تصور، عبارة عن تصور اللي نبغيكم نتوما تصوروه معايا وتلاحظوه معايا. هاد العود هذا تصوروا معايا ان بير درواتي. هاد العود هذا سي ان بير درواتي، سي ان بير درواتي. ردوا معايا البال، يعني كيدير لا دروات بزاف. اول مره دار لاكورد غوش دارها في فانسن في هاد المسافه هادي لو 9 دو 2020 جا كاتريام. وكان اول مره غيكون مديفيري دي كات، بحال غدا ان شاء الله تا هو غيكون ديفيري دي كات. كانت كورسه فيها 11 عود 11 شوفال، سيتادير اون بتيت كورس ديال 11 شوفو. دخل فيها كاتريام وكان راكب عليه الرافان. رافان ايتي او سيكلي، وهو اللي راكب عليه في الكورسه ديالنا كي نو كونسيرن، يعني لو ميم بيلوت كي فالو دريفي دوما ان شاء الله. مونت ان بو دو كاتيجوري، يعني غيجري مع واحد الفئه اللي هي كبيره عليه شويه، مجهده عليه شويه. مي اون فا لوي فير كونفيونس، غادي نعطيوه الثقه ديالنا وغادي نحطوه في لا سيليكسيون بور اون 4 او 5e بلاص. اتونسيون، بوركوا با ميو، باش نكونوا واضحين. لان الا كانت شي ديفايونس ديال دوك الصويبنات اللي قلنا ولا هذا، اتونسيون يقدر يجي احسن من لا 4 او 5e بلاص. خوتي خواتاتي، غادي ننتقلوا الان نوتر شوفال اللي هو لو نيميرو 5، الرقم 5. انا خويا كنعاود النوامر باش ما تقولش لي عاوتاني ما عاودتيش النوامر ولا شي حاجه. انا خويا كنعاود النوامر، وراك انسان طيب، واي حاجه كتحطها في لي ميساج كتحطها في محلها. والله العظيم من قلبي كنحترمك على لو ستيل ديالك، كنحترمك على لو ستيل ديالك في الميساجات اللي كتحط ليا في اليوتيوب. كنحترمك على لو ستيل ديالك. ومن لو ستيل ديالك كتبان لي على انك شخص يعني مؤدب وفي المستوى. وهنا خويا كنلبي الرغبه ديالك ونعاود لك لي نيميرو. وكانت شي حاجه اخرى خويا، مرحبا على الراس والعين، انا مستعد ننفذها لخويا. مرحبا ونعاودها لك والف مرحبا. بون، هاد الرقم 5 لو نيميرو 5 هونغر دو 8 ما عمرو دار 2850 غروند بيست. il n'a jamais fait 2850 في لا غروند بيست. دار لا غروند بيست مي دارها في 2100 متر، يعني في 2100 لوطوستار. لو 5 دو 2020 دار تروازيام بأون كوت ديال 34 سور 1، وكان في الدوزيام ليني، يعني من مور الكروسه وكان في الدوزيام لين، وكان في ليكستيريور. اتونسيون، كان على الكنز، يعني نيميرو 15 من مور لوطوستار.
هاد العود هذا إلي طري ريغوليي، إلي طري ريغوليي معقول مكيديسكاليفييش. و افيك غيلبا كيتفاهم مزيان، كيكون ميو افيك غيلبا. دونك علاش لا نعطيوه لا كونفيونس ديالنا، نثيقو فيه. وغادي نحطوه في لا سيليكسيون ديالنا ان شاء الله. هذا الرقم 5 غادي نديروه في لا سيليكسيون ديالنا. mes amis les parieurs et les turfistes، محبي قناة فتحي حسن وفتحي حسن، غننتقلوا لو شوفال الرقم 7، لو نيميرو 7. هونغر دو ساتا n'est pas régulier مي ديفيري دي كات كيكون افيكاس. ملي كيكون محيد الصباط ديالو كيكون مزيان. إلا في لا ديستانس مانت فوا، دار هاد المسافة هادي شحال من مرة. لا ديرنيير فوا لو 7/1/2020 مع نيفارنيت هو اللي راكب عليه. جا تروازيام بأون كوت ديال 30/1، وكانت في ان كينتي افيك ان ريكور دو 1/14، يعني ستا بون ريكور. إلا ما ديسكاليفياش كونوا على يقين انه غادي يكون في لاريفي. إلا ما ديسكاليفياش كونوا على يقين انه غادي يكون في لاريفي. دونك غادي ناخدو لو ريسك وغنحطوه في لا سيليكسيون ديالنا، ونتمناو انه ما يهش الرجيلات ويبقى في لي بون زالور ويكون في لاريفي. غادي نمشيو خوتي عفوا غادي نمشيو خوتي لو نيميرو 8، الرقم 8. فميلا عندها 6 سنين، سيت اون بازير، إن عودة ديال بازير. هو اللي كيركب عليها دائما، وهو اللي كي يدخلها، هو اللي كيجيبها. سيت اون جيمون فاسيل ا مونتي ا دريفي، يعني هي ساهلة باش تصاق. وعطيها لولدو اليوم، عطيها لنيكولا بازير ديفيري دي كات، لأن الكورسة الأخرى ديالها كانت جرات بلا صباط، بالصباط، كانت فيري باش كتوجد هاد الكورسة هادي. الكورسة ديالنا اللي كتهمنا جاية ديفيري دي كات محيدة الصباط. دارت هاد المسافة دو فوا، جوج مرات، كاتريام و بروميي. يلاه دارت جوج ديال لي كينتي، واحد دارت فيه طريزيام يعني الرتبة 13 كانت فيري، و دارت بروميي كانت ديفيري دي كات. شنقول لكم، هاد العودة هادي كيف ما هضرنا عليها هانتوما سمعتو التحليل ديالها كيفاش كان. كنظن والله اعلم تقدر تكون هي الصويبينة، تقدر تكون هي الصويبينة، مي ما غاديش نريسكيو ونحيدوها.
ولو نكونو على يقين انها هي الصابونة، ما غاديش نريسكيو ونحيدوها، ربما تدور الكورسة وتخلق لنا شي مفاجأة، تكون شي ديفايونس ولا هذا وتخلق لنا المفاجأة ونوليو دراري. دونك اون فا لا غاردي في لا سيليكسيون ديالنا، غادي نديروها في لا سيليكسيون ديالنا، وغادي نعطيوها اون كاتريام او سانكيام بلاص. ما نقدرش نفوت ليها اكثر من كاتريام سانكيام بلاص. آه غادي ننتقلوا ل غادي ننتقلوا للنوتر شوفال اللي هو لو نيميرو 11، الرقم 11. سي ان مال دو 8 ans، ذكر، سي ان جينيتور. هاد ال11 هذا الي طري ريغوليي، وخصوصا سيرتو دي فيري دي كات. تروا فوا دار لا ديستانس دو 2850 غروند بيست، يعني 3 د المرات دار هاد المسافة هادي في 2850 غروند بيست. دار بروميي لو 21 11 2019، بروميي لو 21 6 2019، دوزيام لو 4 12 2018. كتجي مع هو 21 في الشهر، 21 جاب بروميي، 21 11، 21 6 جاب بروميي، و جا دوزيام لو 4 12 2018، يعني كورسة ديال العام الأول. وهادي اللي جا فيها دوزيام كان مروندي لا ديستانس بحال اليوم، يعني كان في الروكيل وزايد 25 متر. هاد لو شوفال هذا بويسكي لي ريغوليي وراكب عليه غوب، سي ان غوب هويا، وراكب عليه هوانيت، كنظن على اساس انه غادي يديباسي هاد لو ريكيل هذا، كنظن غادي يديباسيه وغيتغلب عليه وغيكون في لاريفي. وكي لا اخفي عنكم شيئا، انا كنظن هاد لو شوفال هذا، كنظن والله اعلم انه يقدر يغاني. كنعاودها، كنظن على اساس انه يقدر يغاني، يقدر يكون اون تيت ويضرب الراس، احتمال كبير، بوركوا با. دونك بلا ما نقول لكم غنديروه في لي سيليكسيون ديالنا، بويسك قلنا انه غيغاني، راه غادي يكون في الراس ديال اللائحه ديالنا. اخواني، غادي ننتقلوا ل سمحوا لي، غادي نشعل واحد السيجاره. غادي ننتقلوا للنوتر شوفال، او غنقولوا الان غران ريسك، ماشي ان غران شوفال، لا ان نوتر شوفال. غننتقلوا الان ان غران ريسك اللي هو الرقم 13. لو نيميرو 13، سي ان مال دو 6 ans، سي ان بازير، n'est pas régulier du tout. أغلبية ديال الأحيان كيديسكاليفيه، كيهز الرجيلات. اليوم راكب عليه الباترون بيدو،
اون بيرسون، شادو الباترون اون بيرسون، بازير اللي راكب عليه. بوركوا؟ علاش عطا نيميرو ويت العودة اللي ساهلة عطاها لولدو، وهو خدا هاد العود هذا اللي ماشي ريغولي، أغلبية الأحيان كيديسكاليفي؟ هادي سيتين كيسيون كنحطها على راسي، جو لا بوز à moi-même et à vous aussi mes amis. هذا سؤال كنطرحو عليا وكنطرحو عليكم في نفس الوقت. أوليس لغرض في نفس يعقوب؟ كنظن دونك هاد العود هذا تو أو ريان، تو أو ريان، يا بيض اش قال عادي الإمام الله يذكرو بخير، يا سود. Et on va risquer avec lui، غناخدو لو ريسك المغامرة، وغادي نحطوه في لا سيليكسيون ديالنا، مي ما غاديش نحطو يغاني، ما غاديش نحطو يغاني، شكون واضحين، لأن 5 ديال لي ديسكاليفيكاسيون متابعين ونحطو يغاني يعني كناخد لو ريسك، غادي نحطو دوزيام او تروازيام او كاتريام في لا سيليكسيون ديالي. المهم غادي نديرو في لا سيليكسيون، ولكن ما غنعطيش لاكان، غادي نحطو انا قلت لكم اما دوزيام اما تروازيام اما كاتريام بلاص، باش حتى لا ديسكاليفيا ما يخسرش لنا كلشي. اضرب الراس، المهم غادي نستافدو، ماشي مشكل، غنستافدو اما من اوردر ديال التيرسي واما من ديزوردر ديال الكينتي. المهم ما غاديش نحطو في لا سيليكسيون، ما غاديش نحطو في لاكان، غادي نحطو دوزيام تروازيام كاتريام، ديك الساعه غنشوف. المهم ها هي في خباركم نتوما. ميزامي لي تيرفيست إناثا وذكورا، محبي فتي حسن وقناة فتي حسن، لي جيم اخوتي، لي جيم راكم كتنساوني، لي جيم لي جيم لي جيم، الله يحفظكم، راكم غافلين عليا وانا كندير ما فراسي ما يتعاود. لي جيم اخوتي دعمونا الله يحفظكم، وقدروا اخويا، قدروا هادشي اللي كنديرو، الله ينصركم، وشجعونا ودعمونا. لي لايك ميزامي الله يحفظكم، لي لايك لي لايك، الله ينوركم. بون غادي نمشيو للرقم 14، لو نيميرو 14. هاد الهونغر دو 7 عنده اون ميزيك ادون دوسي، تفهمنا؟ يعني لا ميزيك ديالو بحال السنان ديال المنشار، بحال لي دودان، بحال الفيراجات، مرة زوين ومرة خايب، جوج مرات زوين 3 خايب. المهم هو انه ديما كيجري في هاد المسافة دي فيري دي كات. كاينه هنا ملاحظة أخرى بالنسبة لهاد الشوفال، هذا الرقم 14، هو أنه الكورسة اللي كتهمنا ما غيكونش دي فيري دي كات، سولمون دي فيري دي بوستيريور. هذا هو المشكل، كيكون دي فيري دي كات كيجي مزيان، دي فيري دي بوستيريور هادي لا تروازيام فوا في حياتو اللي كيديفيرا دي بوستيريور، و جو بونس لا كاتريام فوا. ما فهمتش، بغيت نعرف نفس السؤال بالنسبة للسؤال اللي طرحنا قبيله.
علاش ما ديفيريهش دي 4 وديفيريه غير من لي بوستيريور. مروندي لا ديستانس كالعادة 25 متر جا في الروكيل، ما يقدرش يكون تا هو صويبينة، سؤال يطرح. مي اون فافوار غادي نحطوه في لا سيليكسيون بور اون بلاص، غنحطوه في لا سيليكسيون بور اون بلاص. كون كان ديفيري دي 4 كنت غادي نقدمو لقدام، ولكن ديفيري دي بوستيريور اغلبيه ديال لي كورس اللي دار ديفيري دي بوستيريور ما عجبونيش، ولكن رغم كيدير المسافه وهذا علاش انايا ما غاديش نفرط فيه، وغادي نحطو في لا سيليكسيون بور اون بلاص. وانتم كيبقى عاوتاني الراي ديالكم. دونك خوتي ميزامي غادي ننتقلو لو شوفال رقم 16 لو نيميرو 16. هاد لو نيميرو 16 سي ان هونغر دو 8 ans. غنقول لكم ريغولي، غنقول لكم نص نص، يعني ماشي ريغولي او ماشي خايب، يعني نص نص بحال القهوه نص نص. كيدير لا كروند بيست وكيدير المسافه، كيبلاصي فيها، كيديفيري، كيفيري كيمحيت الصباط كيبصباطو، وكيتبلاصا فيها. وتبلاصا هو مروندي لا ديستانس. ليو ابريفار هو اللي شاد لا مانيط، هو اللي اوسيكلي. دونك ما نقدروش نقولوا عليه اكثر من هذا الشيء. اي اون فونس افيك لوي، وغادي نحطوه بور لي بروميي بلاص في لا سيليكسيون ديالنا، بور اون دوزيام او تروازيام بلاص، بوركوا با. الى هنا خوتي كيتسالى التحليل ديالنا. وغادي نمشيو ان شاء الله لا سيليكسيون ديالنا اللي غادي تكون كالاتي: كينتي دو 22 2020. لي شوفو دو ليسي عندنا هما 12 1 16 15. بالنسبه لديال اليوم ها نتوما شفتوه كيفاش داز 8 5 12. كانت عندنا دوك الثلاثه هما الاولين، لو دو ها فين كان محطوط. ما تقناش فيه لانه مثقل، ولكن ستان بون شوفال معنا ما نديرو. بون غادي ندوزو لا سيليكسيون ديالنا ان شاء الله ديال اليوم اللي غادي تكون كالاتي: 11 7 16 2 8 5 14 13. انا كنقول لكم هاد لا سيليكسيون مي بلاصيوها على حسب القرايه اللي سمعتو نتوما، غتعاودوا تبلاصيوها، لانني ملي كنكون كنوجد وكنقرا وكنقاد الامور كنحط الخيل وكنقولهم لكم هكذاك. ربما يكونوا هكذاك، ربما على حسب داكشي اللي سمعتو في التحليل تقدروا تبلاصيوهم بطريقتكم نتوما. دونك غادي نرجع نعاود لا سيليكسيون اللي هي 11 7 16 2 8 5 14 et 13. أعيد: 11 7 16 2 8 5 14 و 13. غادي نمشيو لي سيربريز. عطيت هي نورمالمون الكورسه عندنا فيها 8 د الخيل، لا غير، ولكن بور اون غروس سيربريز ممكن تكون هنا اون غروس سيربريز ما بين 4 و 9. بوركوا با يقدروا يدخلوا
يديروا لنا شي سيربريز، والله اعلم. لان انا قلت لكم الكورس عندنا واقفه في 8 الخيل اليوم، ما فيها لا يعني لا زياده لا نقصان، ما عندناش فيها الشك كتر كيف ما العاده. مي هادو ها هما بنادم 94 بنادم اللي غيصاوب اون باز ممكن يلوحهم اللور، بوركوا با. دونك غادي ننتقلو خوتي لو بتي لوجيسيال ديالنا. عاطينا ان شاء الله بالنسبه للكورس اللي كتهمنا 8 16 11 14 8 16 11 et 14 8 16 11 و 14. نتمنوا انه يجيبهم لنا بربعه او يجيب لنا منهم ثلاثه، او على الاقل يعطينا منهم غير دو، ونتمنوا خير. ميزامي، الله يجازيكم بخير. لي لايك دعمونا وشجعونا، الله يحفظكم كيما كتشجعونا ودعمونا في لي ميساج ديالكم في اليوتيوب اللي كتحطوا عنا، اللي كتحطوا لينا واللي كنتفاعلوا معكم فيهم، حتى واحد ما كنخليوه بلا اجابه، راكم كتعرفوا اللي كاين. كنتمنى انكم كذلك تدعمونا بلي لايك، الله يحفظكم. وديروا لا ديفيزيون القناه ديالنا لي زامي ديالكم، باش هما بالدور ديالهم يديروا لا ديفيزيون ديالها. وكنتمنى انني نوصل لذاك العدد اللي مطلوب من عند اليوتيوب باش نبقاو نديرو لي لايف ان شاء الله. والله يوفق الجميع والله يجيب التيسير، ودعيو معنا والى اللقاء ان شاء الله. اذا بانت شي ديرنيير مينيت وشي شوفر اكومبانيو معها او شي حاجه، شي مستجدات في الكورسه، الله يوفق الجميع والله يجيب التيسير. وتبارك الله عليكم ودعواتكم، الله يحفظنا كاملين، الله يجيب الرزق.